أنا أقرأ برواية دور بصري عن يحيى اليزيدي عن الإمام أبي عمرو البصري رحمه الله تعالى من طريق أبي الزهراء من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى ऊपर तक
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. बहुत खूब. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. ما شاء الله बहुत खूब बहुत खूब. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. बहुत खूब ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. الله مسيكا. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ما شاء الله. هذا مقام السيكا. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. أريد أن تعيد مرة أخرى هذا المقام. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. ما شاء الله. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. ما شاء الله سبحان الله. مطلوب مطلوب. وحال بينهما الموج فكان من
وقلنا يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي وغيض الماء وقضي الأمر. بسم الله الرحمن لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله تبارك الله. بسم الله الرحمن لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أيحسب أن لم يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لولا أيحسب أن لم يره ألم نجعل ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. ما شاء الله ما شاء الله.
والذين كفروا بآياتنا أصحاب السعير عليهم صدق أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاب وعمل صالحا والذين لا وإذا والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين